بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم في حلقه جديده من حلقات 5 تيبس. معاكم وليد ابو سعود، مدير الدعم الفني في احد شركات تحليه ومعالجه المياه متعدده الجنسيات. النهارده هتكلم عن 5 نصايح هتتفادى بيهم اخطاء بيقع فيها اغلب المتدربين وقت اختيارهم لنوع ومحتوى الكورسات المدفوعه. والسؤال هنا واللي لازم نجاوب عليه، انت ليه محتاج تاخد كورسات اساسا؟ والاجابه هي انك محتاج تاخد كورسات علشان تكتسب خبره علميه وبالتالي تنجح في اي مجال، والخبره دي هتاهلك تتدرج وظيفيا وبالتالي مستوى دخلك يزيد. انت محتاج تاخد كورسات علشان تفهم التفاصيل واللي هتوصلك لحاله الشغف اللي تخليك تمارس عملك بحب ومتعه. انت محتاج تاخد كورسات علشان الاستدامه في التعلم، واللي محتاجه مصدر تتعلم منه، واللي هتفتح ليك باب النجاح وثقتك بنفسك وثقه الاخرين فيك. انت محتاج تاخد كورسات علشان تتطور، والتطور ده مدى نجاحه بيتعلق بمهارات جديده لازم تكتسبها من وقت الى اخر علشان تسهل عليك شغلك وتخليك تأديه بكفاءه وسرعه اكبر. الخبره والفهم والاستدامه في التعلم والتطور كلها مقومات للنجاح هتقدر توصل لها عن طريق الكورسات. في الحلقه دي بقدم لك 5 نصايح هتتفادى بيهم اغلب الاخطاء اللي بيقع فيها اغلب المتدربين وقت البحث او اثناء اختيار الكورسات اللي محتاجينها. يلا بينا لكن بعد الفاصل. أول نصيحة عن الهدف من الكورس، وده بيختلف من شخص لآخر. يعني لو أنت لسه فريش هيبقى غالبا هدفك من الكورسات إنك تفهم المجال اللي قررت إنك تشتغل فيه بدون تفاصيل التخصص. ولو أنت أول سنة شغل يبقى هدفك إنك تلاقي حد ياخد بإيدك علشان تفهم متطلبات وظيفتك وحدود مسؤولياتك وتتعامل مع بيئة العمل إزاي. أما لو أنت محترف يبقى عايز تطور من نفسك علشان تروح ليفل أعلى وتشتغل منصب وظيفي مرموق، وبالتالي تحديدك للهدف هيخليك تختار المحتوى المناسب ليك. تاني نصيحة عن محتوى الكورس واللي لازم يكون بيلبي احتياجات هدفك بنسبة لا تقل عن 70%، وتبقى عارف بعد ما تخلص الكورس ايه الإضافة اللي هتعود عليك. زي مثلا انك هتشترك في الكورس ده وبعد ما تخلصه هتكون بتعرف تشتغل مثلا اوتوكاد بشكل احترافي. والافضل انك تشترك في الكورسات المتسلسلة لانك بدري هتلحق نفسك وتعرف هل الكورس ده مفيد ولا لا. ثالث نصيحة عن عدد ساعات الكورس. في قاعدة مهمة وهي ان اقل عدد ساعات لكورس المحتوى ضخم بيتناسب عكسيا مع قوة المحاضر. بمعنى كل ما كان عدد الساعات قليل مع محتوى كبير ده معناه انك بتسمع محاضر قوي جدا ومتمكن لدرجة انه قدر يوصل لأقصر وافضل واسرع طريق لتوصيل المعلومة ليك. وبالتالي لما تيجي تقارن بين كورسين بنفس المحتوى اختار اللي عدد ساعاته اقل. رابع نصيحة عن اختيار المحاضر، وهنا لازم تكون فاهم ان مقومات النجاح دي علشان توصل لها ليها طريقين بس. الاول هو انك تشتغل وتتعب وتتنقل بين شركات لحد ما توصل بعد من 10 ل 15 سنة للمستوى ده، لكن بشرط هو انك تقابل اشخاص شاطرين ومديرين يكونوا حنينين واصحاب شركات اسوياء، وده شيء صعب يا عزيزي جدا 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 تحصله الايام. والتاني هو انك تلاقي محاضر يمتلك المقومات دي ويقدر ينقلها لك كاملة عن طريق التعلم، لكن ده برضه بيحكمه شروط، وهو ان الشخص ده يكون في مستوى علمي وعملي متميز وعنده قدرة على نقل مقومات النجاح اللي ذكرناها بطريقة تناسبك. لازم يكون سيرته الذاتية العلمية والعملية ليها علاقة بمحتوى الكورس اللي قررت انت انك تشترك فيه. يعني ناقل خبرة مش مدرس كيمياء بينقل لك العلم زي ما هو في الكتب، وبالتالي لو ما كانش المحاضر هو صاحب خبرة وبيشتغل منصب مهني بيعكس خبرته دي يبقى غالبا هتضيع وقت. خامس نصيحة عن نوع الكورس. السؤال هنا هل اخد كورسات اونلاين ولا لايف؟ وايهما افضل وليه؟ الاونلاين من وجهة نظر الخبراء في العالم كله لازم يكون اكبر ثورة علمية حصلت في التاريخ المعاصر، وانا بشكل شخصي بتفق معاهم، لانك هتحصل على المعلومة من اي شخص وفي اي مكان في العالم اللي احنا عايشين فيه وقت ما انت عايز وبتكلفة لا تقارن بتكلفة انتقالاتك واقامتك وحضورك كورس لايف واللي غالبا هيكون باهظ التكاليف. فمثلا انت حاليا بتتفرج على كورس مصغر مدته دقايق عن اخطاء ممكن تقع فيها وانت بتختار كورسات. فالمرونة والتعلم والتحفيز الذاتي والمهارات الفنية اللي بتكتسبها اثناء الكورسات الاونلاين بتخليها الافضل والاكثر مناسبة لقطاع عريض من المتدربين سواء الجدد او المحترفين. وفي ظل الظروف اللي بيواجهها واللي هيواجهها العالم بسبب كورونا وغيرها هنلاقي ان افضل وسيلة تحصل بيها مقومات النجاح اللي ذكرناها هي من خلال التعلم عن بعد او ما يسمى بالكورسات الاونلاين. لو طبقت ال4 نصايح اللي فاتوا وانت بتختار كورساتك اونلاين
كلها سنتين تقريبا ويبقى مستواك اعلى ما يكون. في النهايه بدعي ربنا ليا وليكم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. دمتم على خير، والى لقاء اخر قريب مع حلقه جديده من حلقات 5 تيبس على وليد تشانل. مع السلامه.